بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. ما شاء الله جميل. فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. ما شاء الله ما شاء الله أحسن ما شاء الله. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده. الله أحسن ما شاء الله أحسن جميل. أفلا تعقلون. ما شاء الله ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم. الله أحسن ما شاء الله. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. الله يا الله يا رحمن. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. الله أحسن ما شاء الله. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا. الله أحسن ما شاء الله. طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما
الله. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. الله